الشعب ينزل ب track جديد يفجر ال scene السوداني، يدمر ال scene السوداني. سولجا، حليم، اواب، كل الرابر الموجودين في الساحه. انت تو دوب، تو دوب موجود؟ لا. تو دوب نزل track، نزل البوم. تو دوب نزل track، نزل feature. تو دوب نزل track، غربروا الدنيا، بشتنوا الدنيا، خربوا ال scene السوداني، برجلوا ال scene السوداني، صنعوا فوضى، دسات، بيفات، شغل تقيل. تو دوب بينزل اخيرا ب drill قوي. وقبل ما نحرق الموضوع، ال track بعنوان عايشين. يا شباب، ما تنسوا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس والضغط على زر ال like، ويلا بينا. من جابني قبله، الناس دي خايفين انهم يتبلوا. حزين وحنين، الناس دي خايفين انهم يتبلوا. نستمر. حفر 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 حفر. 249. حفر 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 حفر، 249. T double O دوب. هنا ثابتين زي صبا صبا، في مسك علم بيتكبى، الواضح ما بيتخبى. الواضح ما بيتخبى، يعني الواضح انه انا في الغمه، ودي حاجه واضحه ما بتتخبى، وانا ثابت زي الصبه. My niggas might cause وحالة، بس ان شاء الله ما بتجينا الحبة، ما بتجينا الحبة. أوه. هنا ثابتين زي صبا صبا، في مسك علم بيتكبى، الواضح ما بيتخبى. My niggas might cause وحالة، بس ان شاء الله ما بتجينا الحبة، ما بتجينا الحبة. E double O فار من الناس جاكم من ماف. D double O فار من الناس جاكم. Nuclear code شايله في فلاش، جايب الموت، كاتب حساد، كاتم الصوت كله بالشابس. اخوك حفار بيضرب بينات، ناري نارين، هشام عباس حافر الساس. اخوك حفار بيضرب بنار، ناري نارين، قال لهم ناري نارين، يعني ما عنده جنه. حفار بيضرب بنار. ودو ناس خانق الكاس، قالب الدنيا هسي في كينيا، عامل هستيريا، طابخ مسكت كينيا. حافر الساس جوا الدوناس هسي في كينيا، عامل هستيريا. حافر ساس الراب في السودان، يعني السودان ده هو العمل الساس، هو اساس الراب، تمام. وهسي هو حاليا بورينا موقعه انه هو قاعد في كينيا. بس ما تقولوا غنجين، ما زلنا عايشين برغم انه دايشين، بس برضو نحن دايسين، برضو دايسين في مكاننا ثابتين. قال لهم ما تقولوا غانجين، نحن قاعدين يا شباب. في مكاننا ثابتين، قبالنا ما في ولسه دايسين ما في مكاننا ثابتين، قبالنا ما في scene. كلامه ده رسالة واضحة لحليم وسولجا وأواب باعتبارهم الناس ال top في ال scene. نكون واضحين وصريحين يا شباب ولا ندسة. وهنا أقسم بالله تو دوب شمل أي زول بما فيهم سولجا. انتم ملاحظين؟ لنحسم الفوضى وتاني بفهمنا جوطة من جوطة. أخوك ما بجلي فعلي الصوت ده خلص. أخوك ما بجلي بعلي الصوت ده، اتذكرتوا حاجة؟ أخوك ما بجلي بعلي الصوت ده في track لسه دسيت الحاني في folder سميت وعداد الموتى، متذكرين؟ هنا بيعمل shout out لنفسه. الهدنة طيبتنا ملحوظة، بس مكانتي محفوظة. أوه. مدروسة حتى. مكانتي محفوظة. زمان ما كان كنتو، نحن كان كنا. زمان ما كان كنتو، نحن كان كنا، يعني انتو زمان وين ذاتو في ال scene السوداني؟ ما جيتوا 2022 و2019 و2021، اما انا من زمان قاعد في ال scene ده اساسي وثابت وملك ال scene وملك ال drill. زماني كسبتنا ثم ثبتنا، تاني قول لي منو اللي بيثبتنا؟ الساحة حق احنا اطمنا، واثقين بانه جامدين، فلا شك ال scene اكيد حيستنى تجاروا في ملاعب. الساحة حقتنا، نحن اطمنا، واثقين بانه جامدين، فلا شك ال scene اكيد حيستنى. لكن اللعبة لعبتنا، محتاجة لينا ما محتاجيننا، سامعهم قالوا بطلنا، اخطأتم الظن. تتجاروا في ملاعبنا، لكن اللعبة لعبتنا، محتاجة لينا ما محتاجيننا، سامعهم قالوا بطلنا، أخطأتم الظن، الظن كان جسة بس عشان أشوف منو الفيلم بيحصلنا. سمير. حصلنا كان جسة بس عشان اشوف منو الفيهم بيحصلنا. كده يا دابنا سخنا، لسه ما متنا، دل في وهم عايشيننا، مهما طالت وهمة ما زالت، الشغلة دي في دمي ما حتنضموا لينا في القمة، صعبين إن عايشين في وهمة قال لكم. فتنة وعاوزين قرفنا دون زي فتنة، حافرين اسمنا حفظه ومسكنا دون فهم معنى الواقع، بقى واقع لما وقعنا كل زول سامع، احنا متعنا معظم الحال من السجن. واقع بقى واقع. معنا ما حد لما معنا الله زارعنا كده طلعنا نقول غنجين. ما زلنا عايشين. دوب بعد غياب طويل هنا بيجي يبرز مكانته وبيبرز قوته، وبيجي يحاول يسحب البساط من ارجل اللي هم نحن عارفينهم من ارجل حليم وسولجا وياجو والجيز، وطبعا على راسهم اواب. يعني دي حاجة واضحة جدا. تودوب بيجي بيقول للناس انه انا قاعد في الساحة وال scene ده حقي لسه. هنا هو ما قصد زول بالعين ولا شخص زول بالعين، عشان ما في زول يجي يقول لي هنا في diss لفلان الفلاني. هنا الشغل تودوب بعد الغياب الطويل ده بيرجع بيجي عشان يبرز مكانته ويبرز قوته ويقول لهم انتوا خرمتوا ال scene وشخبطتوا ال scene ولخبطتوا ال scene يا شباب. ولغاية هنا انا اتمنى انه اكون اضفت شوية حاجة بسيطة للفيديو ده يا شباب. ما تنسوا الاشتراك وما تنسوا الضغط على زر ال like ولا تنسوا المتابعة، ونتمنى انه تودوب ينزل شغل عنيف، شغل كبير، شغل جديد، شغل ضخم جدا في الايام الجاية، وان شاء الله تكون دخلته دي دخله حلوة، يعني يحاول يمتعنا في الايام القادمة. ونتمنى من سولجا وحليم واواب وبوباي وحنين دنيا وجي اكس تمام وساتي وكل الاتيام دي بما فيهم شيخ الطريقة طبعا، بالرغم انه انا ما من الفانزات حقه، فنتمنى انه يدخلوا شغل ظابط ويحاولوا يعني الايام الجاية دي، بل نحن دارين طقش ودقش وفتك ومتك وبل ودمار يا شباب. ولا تنسوا الاشتراك ولا تنسوا الضغط على زر ال like يا شباب عشان نبقى كتار ونستمر. ويلا سلام.